يا ستار، شكو يا ستار؟ طلعها طلعها، اريد طلعها طلعها، اريد ناكلها اليوم، نطبخها وناكلها. هي شي يا هي؟ نطبخها وناكلها. يا هي. انت حتى انا وعمو حسن حتى. شكو نوبة تريد هي تحكي، شكو؟ اريد اكلها، طلعها. هي منو هي؟ يا هي؟ هاي تقول تعالى خلينا نحدد، نسوي تحدي. دوت إلى بتجي دوت تحدي. جا هو هيك، شنو هي عركة جاية هادود؟ انت شنو؟ قاعد شلون؟ تحدي على التيك توك. عندي ناس ايه. أبطال يفوزوني ويعطوني أسد. متابعينك؟ ايه، يعطوني أسد. متابعينك يعطونك اسد. ويفوزوني. ايه. الله يفوز عليهم. الله يفوزي عليهم. السلام عليكم حبايبي ومتابعينا وناسنا الطيبة. طبعا الأخ حسن كريم مسوي تحدي بينه وبينه، وناس هواي سوت لي تاكات. طبعا أشكر الناس اللي سووا لي تاكات، وتحياتي لحسن ولجمهوره وناسه الطيبة. أنا أعتذر من عندك، ما راح أقدر أسوي التحدي هاي الأيام، الله شاهد مشغول. إن شاء الله على الأيام الجاية من عيوني، وفرصة سعيدة حبيبي، وإن شاء الله بالأيام الجاية راح يكون لنا جولة أنا وياك. تحياتي.